Bonjour عليكم حبوباتي، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا ملاح في صحة جيدة. ونديني ان شاء الله تكرمد bien كني غوارا بخير في الليم تزمات الصحة. السيدي نبداو الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام حبيبنا محمد. انا درت الماسك لوجهي ونهضر على بالكم، والله درت ماسك لوجهي راني نهضر. عندي بزاف ما درتو، شريتو هادوك البوايط هادوك الاخرين اللي يلصقوا هذاك تاع النعناع تاع كاع هادوك، عندي بزاف. انا قلت علاه خليته دروك في la douche، انا قلت احبس نديرو، درت وحده ومن بعد راني كحلوشه كاع. قلت لكم انا نوض الصباح انا درت هدايا كما يقولوا، عندي شوية عظام، d'accord خاوتي، انا كي نقول عظام تضحكوا، وعندي les champignons، d'accord خاوتي، درت les champignons والعظام، وانا عندي الاخرى اسمها كابويا، كابويا شريتها لي c'est une boîte كابويا، حندير كابويا، d'accord. اليوم هذا ما ناكل، هادو ما كاع ملاح les vitamines C، surtout الاخر هذا. دوك نجبد كابويا نوريها لكم، d'accord خواتاتي. سمحوا لي هذا ما كاين في الدار اليوم، راح نديروه غدوه ان شاء الله الا دخلونا دراهم نروحو نقضيو. رمضان مازال le 7 le 6 وقيله رمضان، ان شاء الله يتعدى بالخير عليكم وعلينا كاع. Voilà نروحو بالعقل. انا في رمضان ندخل السبيطار bien sûr تاع ظهري. Voilà خاوتي درك نرجع ليكم. Voilà حبوباتي هايك انا شريتها هكايا، راهي شحال خاوتي؟ ها 4 euros، قولي لها برك 4 euros، هذا ما كان، كملي لها قريب 4 euros. هايك هاي 47، وتاني هاي مقشوره كلش، d'accord خاوتي. Voilà هاي مقشوره ومسقمه، voilà نحبرك فيها ونديرها هنايا، نخليها شوية تدير، نخليها هكا شوية باش نقدر كيفاش نح شوية، ونديرو مع الاخر هذا يجي هايل، d'accord خاوتي. على بالي الماء هذا ما يقعدش، على درت شوية ماء هذا على جال العظام هذا باش يطيبوا يطلقوا اللحم ما كانش، d'accord خاوتي، يطلقوا برك شوية هذوك البنه. Voilà درت شوية توم، شوية les épices، حبه جومبو، هذا ما كان خاوتي، ما درت ني الفلفل ما درت والو، d'accord خاوتي. ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله، نتلاقاو في صحن التقديم. Bien sûr ما كانش بزاف، فهمتوا، ما كانش بزاف، حاجة خفيفة برك. دوك نخلي العظم هذا حتى يطيب، يطلقوا كاع هذاك الاخر البنه، bien sûr الماء هذا كاع bien sûr يشربوا، ما نخليهش قعد شوية برك، وندير شوية هذه الاخرى مليحة déjà، ونخليكم بسلامه خاوتي، ومن بعد نرجع لكم. شكرا.